السلام عليكم أعزائي التلاميذ. إذا هذه الحصة غادي نديرو الدرس ديال لي زوند إلكترومغناطيك إلى ترانسميسيون دي زانفورماسيون، يعني ونقل المعلومات. إذا اون أوند إلكترومغناطيك كما كنا قرينا شحال هادي، قلنا هي مثلا بحال لا لوميير. لا لوميير سي اون أوند إلكترومغناطيك، c'est-à-dire ce sont des oscillations couplées de deux champs, un champ électrique et un champ magnétique. يعني هي واحد لوند فيها جوج ديال لي شون، ان شون الكتريك و ان شون مانيتيك. عاوتاني بغينا نرسموها، غيكون واحد لو شون الكتريك او اش بيربونديكولار مع واحد لو شون مانيتيك بي، و هذيك لا فيتاس دو بروباغاسيون بيربونديكولار عليهم بجوج، لا فيتاس دو بروباغاسيون ديال لوند. اذا هذه هي لوند électromagnétique. إذا لا فيتاس ou bien la célérité de cette onde هي سي، بشحال كتنتقل السرعة ديال هاد لوند هي سي تساوي 3.10⁻⁸ متر بار سكوند. إذا هادشي كنا شفناه، هادي هي ما يسمى بلا سيليغيتي ديال لوند. تخي بيان. هاد لوند هادي كتنتقل في الفراغ، في لو فيد، كتنتقل كذلك في l'air، في الهواء، كتنتقل كذلك دون سيغتان ميليو ماتيريال. الترونسبور ديال هاد لوند او بيان الانتقال ديال هاد لوند تيتم فقط الانتقال ديال الانرجي، ولكن ماشي الانتقال ديال لا ماتير. اللي كينتقل فقط هو الطاقه، الانرجي، ولكن ماشي لا ماتير. تري بيان. اذا دابا فهمنا شكون هي اون اوند الكترومغناطيك. الامثله ديال هاد لي زوند الكترومغناطيك قلنا كاينين، مثلا هي الموجه الضوئيه، هي الضوء بكل بساطه. هاد لي زوند الكترومغناطيك عندهم واحد الطيف، عندهم واحد السبيكتر كبير فيهم بزاف ديال الانواع. كنفرقوا بيناتهم فقط باش بلا لونغور دوند، بلاندا، طول الموجه، هو باش كنفرقوا بين كل نوع من هاد الانواع ديال لي زوند الكترومغناطيك. الا قلنا كنفرقوا بيناتهم بطول الموجه لاندا، سيتادير كنفرقوا بيناتهم باش بلا فريكونس، يعني الا تغيرات لاندا غادي تغير لا فريكونس. كنبداو بالصغار بزاف اللي عندهم اطول اصغر طول ديال الموجه، كاينين لي غايون غاما. لي غايون غاما اللي تيجونا من لي ديزانتيغراسيون راديو اكتيف، هادو دي غايون اللي هما خطير على جسم الانسان. علاش؟ حيت عندهم دي فريكونس اللي هما كبار بزاف، وبالتالي عندهم واحد الطاقه كبيره بزاف، اذا خطير على جسم الانسان. كاين كذلك لي غايون اكس تستعملوا في لي زيكوغرافي، كاينين لي زولترافيولي، ثم كاينين لو فيزيبل، لو دومين فيزيبل. هاد لو دومين فيزيبل هو الطيف المرئي، هما هاد الالوان اللي كنشوفو كيبداو من الزرق غاديين حتى الاحمر. تري بيان. كاين كذلك فوق اطول موجه من الطيف المرئي كاين لانفراروج، كاينين لي ميكرو اوند. اش كنعنيو بلي ميكرو اوند؟ يعني الطول ديال الموجه ديالهم في لي ميكرومتر، يعني الطول ديال الموجه ديالهم في لوردر ديال 10 على بويسونس موان 6 متر. كاين كذلك اللي كبر من هاد الموجات لي ميكرو اوند، كاينين لي زوند راديو او بيان لي زوند ارتزيان، هما اللي كينتقلوا بهم المعلومات. وهاد الطيف هذا كامل هاد لي زوند الكترومغناطيك كاملين ممكن نقلوا بهم معلومات، وغادي نشوفوا كيفاش. اذا تري بيان، غادي نبداو. اذا لوتيليزاسيون، علاش كنستعملوا هاد لي زوند الكترومغناطيك؟ قلنا باش نقلوا بهم المعلومات، صافي. واحد الحاجه اخرى، اذا قلنا سي لا سيليغيتي ديال هاد لي زوند هي 3.10⁻⁸ متر بار سكوند، ياك؟ هاد لا سيليغيتي هادي كتساوي اش؟ تساوي لاندا طول الموجه على تي، سيتادير لاندا ني هي لا فريكونس. هنا غادي نقولوا هذاك الشيء باش عرفنا حنا لاندا ني. تري بيان. والطاقه ديالهم لينيرجي تتساوي اش هي لا كونستانت، سي اون كونستانت فوا ني، صافي، فوا ني. وهاد ني اش كتساوي؟ ني كتساوي، غادي نعوضوها باش اش سي سور لاندا. تري بيان، بحال هكا. دابا مزيان، دابا تبعوا معايا. قلنا كلما كانت الطول ديال الموجه صغير، كلما كان الطول ديال الموجه صغير، ياك،
اش غادي يوقع الا كتقسم على شي حاجه صغيره غادي تكون كبيره. الا كان الطول ديال هاد لوند الكترومغناطيسيك صغير تتكون الانرجي ديالها كبيره، وبالتالي كذلك الا كانت لا فريكونس اش كبيره. يعني اي موجه، اي اوند الكترومغناطيك عندها لا لونغور دوند ديالها صغيره، سيتادير عندها اون فريكونس اللي هي كبيره بزاف. ملي تكون عندها لا فريكونس كبيره يعني تتكون الانرجي ديالها كبيره. والعكس الا كانت عندها لا لونغور دوند كبيره يعني تتكون عندها الانرجي اش صغيره. الا كتقسم على شي حاجه كبيره هادشي كامل كيصغر، يعني الانرجي كتصغر، حيت اش و سي سو سون دي كونستانت. فهم؟ الا هادي كبار، الا كانت لاندا كبيره اش او كتصغر، واضح؟ وبالتالي حتى لا فريكونس كتصغر حتى هي. مفهوم؟ حتى لهنا خاصكم تعرفوا هاد القضيه هادي. اذا كنفرقوا بين اون الكترومغناطيك والاخرى باش بلو سبيكتر ديالها، يعني الطول ديال الموجه. تنقول مثلا من 400 نانومتر حتى 800 نانومتر، هذاك لو دومين فيزيبل، يعني فيه لي زوند الكترومغناطيك فيزيبل باغ لوم. تري بيان. دابا غنجيو لوتيليزاسيون دو لوند الكترومغناطيك. هاد لوتيليزاسيون دو لوند الكترومغناطيك قلنا كنستعملوهم فاش؟ في نقل المعلومات، في النقل واستقبال المعلومات. مثلا انا بغيت نرسل واحد الاشاره، ياك؟ مثلا غادي ندير واحد الجي بي اف. اش كيدير هاد الجي بي اف؟ كينتج لي واحد لو سينيال سينيزويدال، ياك؟ ان سينيال سينيزويدال عنده اون فريكونس اللي هي اون باس فريكونس، افيك اون باس فريكونس. كنلصق فيه واحد الخيط، ان فيل دو كونيكسيون، ياك؟ تري بيان. وكنلصق هاد الجي بي اف هذا المدخل، كنلصقو مع اش؟ المدخل مثلا ايكغيك ا ديال لوسيلوسكوب. غندير واحد لوسيلوسكوب، إذا هذا ايكغيك ا. اذا في هاد ايكغيك ا غادي نلصق اش؟ الجي بي اف في المدخل ايكغيك بي. غادي نلصق واحد الخيط، ان فيل دو كونيكسيون هنا. هذا عباره عن نسميه او، هذا ار. هاد لو فيل دو كونيكسيون اللي لاصق في الجي بي اف غادي تكون فيه نفس، غادي يرسل لنا واحد الاشاره، ان سينيال، يرسل واحد لو سينيال. هاد لو سينيال لا فريكونس ديالو هي نفس لا فريكونس ديال الجي بي اف. هاد لو سينيال هذا غادي ينتشر في جميع الاتجاهات، وبالتالي غادي يوصل حتى لهذا لو ريسيبتور ار. اذا غادي يمشي لفوق، غادي يمشي لتحت، في جميع الاتجاهات غادي يوصل لهاد ار هذا وغادي يستقبلو. هاد ار هذا غادي يستقبلو، سي تا ريسيبتور، هو واحد الخيط، ان فيل دو كونيكسيون، غادي يستقبل بحال اونتين، عباره عن اونتين، غادي يستقبل هذيك الاشاره اللي صيفطها او. اذا هنا وقعت ليميسيون دو لانفورماسيون، وهنا وقعت لا ريسيبسيون دو لانفورماسيون ou bien du signal. مزيان. هنا اش غادي نشوفو في لو سينيال او اللي دخلناه الجي بي اف في ايكغيك ا مثلا، غنشوفو واحد السينيال اللي هو سينيزويدال. وفي ايكغيك بي اللي هو الريسيبتور، لونتين دو ريسيبسيون، هاد لونتين دو ريسيبسيون اش التقط ديك الاشاره اللي صيفطها غادي نلاحظوا بانهم عندهم التقط اش؟ غادي نلاحظوا بانهم عندهم لا ميم فريكونس. ايكغيك ا لو سينيال اللي جانا من الجي بي اف من ليميتور عنده لا ميم فريكونس مع ديك الاشاره اللي التقطها ار. سيتادير داك لو سينيال émis avec le signal récepteur, les captés par le récepteur, et ils ont la même fréquence et la même forme. بجوجهم des ondes, بجوجهم دي سينيال اللي هما سينيزويدال، وبجوجهم عندهم la même fréquence. إذا هذيك الإشارة اللي كنرسلو مع الإشارة اللي كنستقبلو راه عندهم la même fréquence et la même forme. Très bien. دابا واحد القضية، إلا بغيت نرسل أنا هاد الإشارة نيت هادي اللي جايه من الجي بي اف، بغيت نرسلها لواحد المدينه اللي هي بعيده بالاف الكيلومترات مثلا، ما غاديش نقدر. علاش؟ اش غيوقع على هذا السينيال هذا؟ سي ان سينيال هو دو باس فريكونس اللي نتجو لنا جي بي اف. هذا السينيال دو باس فريكونس ما غاديش يمشي المسافات اللي هي طويله بزاف، غتوقع ليه ما يسمى بلاتينياسيون.
وحتى الا بغيت نستقبلو خاصني واحد لونتين اللي يكون هو طويل بزاف، يعني ايغياليزابل تكنيكمون. بوركوا؟ حيت الطول ديال داك لونتين خاصو يكون على الاقل النص ديال لوند ديال لا لونغور دوند اللي رسلنا. مثلا نعطيكم مثال، مثلا انا بغيت نرسل، واحد الاشاره صوتيه، اون اوند سونور. مثلا بغيت نقول الو لواحد السيد مثلا كاين في واحد البلاصه بعيده. هذيك الو الصوت ديالنا حنا ديال لوند سونور، الموجه الصوتيه بصفه عامه، شكون هو المجال ديالها؟ المجال ديالها ديال لا فريكونس ما بين 20 هرتز حتى ل 20 كيلو هرتز. يعني لنفترض كاع حنا واحد الموجه صوتيه عندها 20 كيلو هرتز، يعني اقصى حاجه ممكن تكون هي اف تساوي 20 كيلو هرتز، ياك؟ حنا ما عرفناش هاد الموجه باش تكون. المهم اقصى حاجه في الموجات الصوتيه هو 20، لا فريكونس ديالهم تكون 20 كيلو هرتز. مزيان. وحنا كنعرفوا بان سي تساوي اش؟ لاندا اف. لاندا نو هي لا فريكونس، ولا نقولوا لاندا اف باش تبان صافي، ماشي مشكل. كل مره تنقولوا نو اف ان، تتعاملوا حنا مع التمارين ومع الدروس كما عطاوهم لنا. مزيان. اذا لاندا شحال غادي تكون؟ لاندا تساوي اش؟ سي على اف. باش نعرفوا الطول ديال الموجه الصوتيه مثلا، اكبر فريكونس عندها نشوف الطول ديال الموجه ديالها شحال، اللي غتكون هنا 3 10 أس 8 على 20 اش؟ 20 في 10 أس 3 ياك كيلو هرتز. حنا بغينا بالهرتز، نشوفوا شحال غتعطينا الطول ديالها. 3 في 10 أس 8 على 20 في 10 أس 3. هادي غتعطينا سيدي، تعطينا 15000 متر. 15000 متر اللي هي 15 الكيلومتر. الطول ديال هاد الموجة هادي كما كتشاهدوا الطول ديالها كبير، اللي هو 15 كيلومتر. يعني لا فريكونس ديالها غادي تكون اش؟ غتكون صغيره، لما لا فريكونس مع الطول ديال الموجه تيتقلب. الا كان الطول ديال الموجه لونغور دوند كبير تكون لا فريكونس صغيره. داكشي باش كنسميو لي باس فريكونس. مزيان. واخا الا بغيت انا نقاد واحد لونتين، ان لونتين، لا لونغور دو لونتين، لا لونغور دو لونتين، ياك؟ خاصو على الاقل هذاك لونتين كما قلت لكم على الاقل يكون تيساوي، على الاقل تنقولوا لاندا سيغ 4. ولكن باش يكون واحد لونتين اللي هو مزيان في لا ريسيبسيون، على الاقل تيكون لاندا سيغ 2. جينيرالمون تيكون لاندا سيغ 2. يعني شحال الطول ديال هاد لونتين هذا باش نستقبل انا هاد الاشاره هاد لو سينيال هذا اللي لا فريكونس ديالو 20 كيلو هرتز؟ شحال خاص تكون الطول ديالو؟ خاص تكون الطول ديالو 7.5 كيلومتر. ما يمكنش نقاد واحد لونتين فيه 7.5 كيلومتر، مفهوم؟ هذا راه ايغياليزابل، ما يمكنش. اذا تكنيكمون ما نقدروش نصيفطو هاد الاشارات اللي هما باس فريكونس، مثلا معلومه ولا واحد الاشاره صوتيه، نصيفطوها للمسافات اللي هي بعيده بزاف. علاش؟ اولا غادي يوقع ليها لاتونياسيون، حيت عندها اون باس فريكونس، تادير عندها واحد الانرجي اللي هي صغيره. ثانيا الا بغينا نقاد واحد لونتين باش يستقبل لينا هاد الاشاره، خاص يكون الطول ديالو تقريبا واحد 7.5 كيلومتر. تكنيكمون ما نقدروش نقادو حنا واحد لونتين اللي فيه 7.5 كيلومتر، مشكل. اذا هنا كاين واحد التحدي ديال لا ترانسميسيون دي زانفورماسيون، نقل المعلومات. هنا العلماء اشنو قالوا؟ بحال نعطيكم مثال، بحال مثلا واحد السيد بغى يمشي لامريكا، من المغرب لامريكا، بغى يمشي سباحه، ما يقدرش. علاش؟ حيت الانرجي ديالو صغيره، ما غاديش الانرجي ديالو ما كافياش لهذيك المهمه المطلوبه باش يقطع هذيك المسافه مثلا سباحه، ما يقدش. اش خاصو يدير؟ خاص هذاك الشخص ياك يمشي يركب في واحد الطياره. هذيك الطياره عندها واحد الانرجي كبيره، غادي تنقلو بسهوله لامريكا، غادي توصلو لامريكا، وغادي ينزل هو من ديك الطياره هو في امريكا. اذا هذه طريقه. نفس الشيء هذيك المعلومه اللي عندها اون باس فريكونس 100 هرتز 200 هرتز 300 هرتز، ما عرفناش، المهم دي باس فريكونس، بغينا ننقلو هاد المسافات الطويله، غادي يوقع لها لاتينياسيون.
كذلك خاصنا واحد لونتين كبير، كذلك كيكون لو شوفوشمون بين لي زانفورماسيون في لا ريسيبسيون ديالهم. مشاكل كبيره. حنا اش كنديرو؟ كنشدو بحال واحد، تنشدو واحد لوند اللي عندها واحد الفريكونس كبيره بزاف، عندها واحد الانرجي كبيره بزاف. هذيك الفريكونس خاصها تكون كبر من 100 ميجا هرتز، تكون كبر من 100 ميجا هرتز. اش كنديرو؟ كنلصقوا ديك الاشاره، ديك المعلومه حنا اللي بغينا نصيفطو، واش اشاره صوتيه عطاتنا واحد لو سينيال الكتريك، حيت اي حاجه كنحولوه لان سينيال الكتريك عنده واحد الفريكونس صغيره. المهم ديك الاشاره اللي عندها واحد الفريكونس صغيره، اون باس فريكونس، كنلصقوها مع ديك لوند الكترومغناطيك اللي عندها واحد لا فريكونس اللي هي كبيره اكثر من 100 ميجا هرتز، كنلصقوهم بجوج، كيعطونا واحد الاشاره خارجه منهم بجوج، يعني لصقناهم بجوج. هذيك الاشاره كتسمى اش؟ كتسمى لو سينيال مودولي. هادشي دابا نقراه. ديك الاشاره ممكن تنتقل على مسافات اللي هي طويله بزاف، مفهوم؟ حتى كتوصل لهذاك لونتين دو ريسيبسيون، وكنعاود ثاني كنستردو ديك الاشاره الاصليه اوريجينال ديالنا. صافي. بنفس الطريقه ديما تفكر بغيتي تمشي لامريكا، كتشد واحد، كتركب في واحد الطائره، وهذيك الطائره كتوصلك تما، وكنسترجعوا نفس المعلومه ديالنا. بحال ديك المعلومه كنركبوها في واحد الطائره حتى كتوصلوا للبلاصه اللي بغينا، لونتين اللي بغينا، ثم كنسترجعوا المعلومه الاصليه. هذه الطريقه هذه كتسمى لا موديولاسيون. صافي. لا موديولاسيون. اذا هنا كنحتاجوا اش؟ لا موديولاسيون. كيف ذلك؟ تبعوا معايا. اذا كتكون عندنا حنا داك الاشاره ديالنا اللي عندها اون باس فريكونس. صافي. هذه واحد الاشاره اللي عندها اون باس فريكونس، يعني لا بيريود ديالها كبيره، مفهوم؟ هذه كتسمى لو سينيال موديولون. سينيال موديولون هو ديك الاشاره، داك السينيال ديال ديك الاشاره ولا ديال ديك المعلومه اللي بغينا نرسلوها، اللي تيكون عندها واحد لا باس فريكونس. هذه عندها باس فريكونس. مزيان. هذا السينيال هذا كنلصقوه، كنغريفيوه مع اش؟ مع اون اوند بورتوز. اوند بورتوز. هاد لوند بورتوز كيفاش خاص يكون الفريكونس ديالها؟ خاص تكون الفريكونس ديالها كبيره، يعني خاص تكون بحال هكا، تكون نفس هنا بيناتهم كامل. صافي. اذا هذه هوت فريكونس. صافي. كنلصقوا هاد الاشاره، هاد لو سينيال دو باس فريكونس، كنلصقوه مع اون اوند بورتوز حامله، هي اللي كتدينا هاد الاشاره اللي بغينا للبلاصه اللي بغينا. صافي. اذا بحال قلتو كنلصقوهم بواحد، غادي تشوفوا هذاك لو كومبوزون باش كنلصقوهم بجوج. اذا بحال قلتو كتضربوا هذه في هذه، هذه في هذه، كتعطيكم اش؟ كتعطيكم في الخرجه هذه كتركب في هذه، كتعطينا واحد لو سينيال فيهم بجوج اللي هو لو سينيال مودولي. كتعطينا ان سينيال مودولي. صافي. تري بيان. هاد لوند بورتوز سي اون اون دو هوت فريكونس، ولكن سي اون اون سينوزويدال. اذا كيفاش غادي نكتبوها؟ غادي نكتبوها على الشكل اي دو تي تساوي يو ام سيتادير لامبليتود ديالها فوا كوسينوس اوميغا تي اللي هي 2 بي اف تي بلس لا فاز ا لوريجين. اذا هكا تنكتبوهم، راكم عارفين هادشي كيفاش تنكتبو. تري بيان. دابا فاش كنلصقوا هاد لو سينيال موديولون، لو سينيال موديولون كنلصقوه في لوند بورتوز، كيعطينا واحد لو سينيال موديولي، ولكن كيبدل شي حاجه. هاد لوند لو باس فريكونس كتبدل شي حاجه على حساب الطريقه ديال النقل. كاين ما يسمى باش كاين عندنا ثلاثه ديال الاشياء. يا اما كنمشيو لاش لا موديولاسيون d'amplitude، كاينه لا موديولاسيون دامبليتود، يعني الطريقه الاولى تتسمى لا موديولاسيون دامبليتود. من السميه ديالها اش كنديرو؟ هاد لو سينيال موديولون كيبدل اش؟ لامبليتود ديال لا بورتوز، il modifie l'amplitude de la porteuse. يعني كتولي هاد لامبليتود ديال لا بورتوز
une fonction variable par rapport au temps. يعني كيفاش كتولي هذه U T في الخرجة كتولي U T تساوي UM de T. C'est une fonction d'amplitude تتولي variable وكلشي تيبقى fixe. Cosinus de pi ft plus phi. هذه l'amplitude تسميها la modulation d'amplitude. يعني هاد لوند بورتوز اش اللي كيتبدل فيها كتحتفظ على نفس كتحتفظ على نفس لا فريكونس ولكن هاد لو سينيال مودولي في الخرجه الا كانت عندنا اون موديلاسيون دومبليتود كيفاش غادي يولي كيولي بحال هاد الشكل هذا كتبدل ليه غير لومبليتود لا فريكونس ديالو لا فاز كيبقاو فيكس يعني لومبليتود بحال هكا تيكون بحال هكا وشويه عاوتاني تيصغر بحال هكا عاوتاني تيكبر وتحتفظ على نفس لا فريكونس يعني هاد لوند بورتوز هاد السينيال ديال لوند بورتوز كتبدل فيه غير الموديل مره كيكبر هاد الموديل مره كيصغر لومبليتود ديالو هي اللي كتبدل بارابور هذا كتسمى لا موديلاسيون دومبليتود هذه طريقه لنقل المعلومات كتسمى اش لا موديلاسيون دومبليتود سيتادير لو سينيال موديلون فاري اش لومبليتود دو لا بورتوز كاين ما يسمى لا موديلاسيون الثانيه هذه غادي تشوفوها في التصويره دابا اللي غادي تشوفوا كاين كذلك ما يسمى بلا موديلاسيون كاينه لا موديلاسيون دو فريكونس هاد لا موديلاسيون دو فريكونس هاد اي دو تي كيفاش غادي تولي اي دو تي كتولي كتبدل فيها لا فريكونس يعني اي دو تي تساوي اش يو ام تتولي تتبقى فيكس كوس دو بي اف دو تي في تي بلس لا فاز à l'origine. إذا هنا le signal modulant il varie la fréquence de la porteuse. صافي il modifie la fréquence de la porteuse. يعني هاد لا بورتوز هادي تتولي اش الموديل تيبقى هو ولكن لا فريكونس هي اللي تتبدل لا فريكونس مثلا تبقى هكا عاوتاني تترجع عاوتاني كتمشي يعني تتكون عندها لا ميم امبليتود ولكن الفريكونس شونج هنا الفريكونس هنا هاد لا بيريود هنا صغر من هذه مثلا اللي هنا يعني لا فريكونس هاد اف 1 اللي غادي تكون هنا ديفيرون دو اف 2 صافي علاش حيت لا بيريود هنا تي 1 ديفيرون دو تي 2 صافي اذا هذه كتسمى لومبليتود لا موديلاسيون عفوا دو فريكونس كما غادي تشوفوا في هذا الشكل كاين كذلك لا موديلاسيون اخرى هي ما كتستعملش بزاف هي لا موديلاسيون دو فاز يعني شكون اللي كتبدل لا فاز في دو تي لا موديلاسيون دو فاز اذا لا موديلاسيون دو لا فاز اش اللي غادي تبدل غير من السميه ديالها غادي تكون اي دو تي le signal modulé va être U de T et M cos de pi ft plus phi de T. C'est-à-dire la phase هي اللي كتغير في لو سينيال مودولي في الخرجه باش كنلصقوهم بجوج داك لو سينيال مودولي كتكون تتغير فيه لا فاز اذا هادو هما ثلاثه ديال الطرق ديال نقل المعلومات كاينه لا موديلاسيون دومبليتود يعني هاد السينيال باس فريكونس كيبدل لومبليتود ديال لا بورتوز اولا لا موديلاسيون دو فريكونس لو سينيال مودولون كيبدل اش لا فريكونس ديال لا بورتوز ولا كاين لا موديلاسيون دو لا فاز سيتادير لو سينيال مودولون كيبدل لا فاز ديال لا بورتوز اذا هادو هما ثلاثه ديال الطرق ديال نقل المعلومات حنا في الدرس الجاي غادي نركزوا على لا موديلاسيون دومبليتود غادي نقراوها بالتفصيل وغادي تفهموا شكون هي لا موديلاسيون دومبليتود لا موديلاسيون دومبليتود كتسمى لا موديلاسيون AM دومبليتود
وكاينه لا موديلاسيون دو فريكونس كتسمى لا موديلاسيون اف ام. لا موديلاسيون دومبليتود كنسميوها ام، لا موديلاسيون دو فريكونس كنسميوها اف ام. اذا هادشي غير تكون عندكم فكره عامه شكون هي لا موديلاسيون، كيفاش كنديروا لا ترانسميسيون دي زانفورماسيون، علاش كيصلحوا لنا لي زوند الكترومغناطيك، يعني كيصلح في نقل المعلومات، الانواع ديال لي زوند الكترومغناطيك اللي كاينين. اذا هذا تعرفوا اون جينيرال شكون هي اون اوند الكترومغناطيك. اذا تنتمنى انكم تكونوا استفدتوا مزيان في هذا الدرس. هذا الدرس المقبل غادي نديروا لا موديلاسيون دومبليتود، نشرحوها بالديتاي، نخدموا التمارين، ثم يعني نخدموا امتحانات وطنيه.